نوبير بونجور. اليوم الفرحه راه ماشي مضوبله، الفرحه راه مضروبه في 10 حيت برومييرمون ساليت التشالنج ديالي ديال لانكونفور ديال 2021. كما قلت لكم في اول ستوري ان بوستي 2020 محطوطه سو لو سين ديال لانكونفور. عندنا لانكونفور، عندنا ستريس وعندنا سوسيال. فرق ملائمه باش نخلقوا السعاده، وعندنا خويا الياس خليه لينا لانكونفور لانكونفور والكيوس. وفريمون راه قدرنا نعمروا هاد التشالنج او ماكسيموم. باش تعرفوا في هاد لانكونفور هذا راه كان خصني نورمالمون بوستي لكم دي زي جي تي في بيان فيلمي بيان مونتي فيهم كاع الافكار كاع لي ديتاي وكل شيء، ولكن ما كانش عندي الوقت. دونك كانت تجيني شي فكره تنبوستيها ديريكتومون في لي ستوري، وانتم عارفين في لي ستوري راه كاين نوابغ بوبليك اللي تنعطيوهم داكشي سطحي، والنوابغ بريفي اللي تنعطيوهم داكشي فريمون متعمق بلي ديتاي ديالو بكل شيء. وكيفاش ندير النوابغ بوبليك دوزو البريفي؟ تنديروا لكم واحد تلاحظوكم الا كنتو تتفاعلوا معنا اكسيتيرا، تندخلوكم نوابغ بريفي باش تزيدوا تستافدوا. تما كاين لي زوفر دو ستاج، لي زوفر دومبلوا، شي حوايج زوينه بزاف. ولكن الحاجه اللي كانت تشد ليا الوقت بزاف اللي خلاتني ما نديرش لكم دوك لي زي جي تي في هو سونتر ال اس. سونتر ال اس هو السونتر ديال لو ليان سوسيال. كما تعرفوا انا تنعطي اهميه كبيره للنيتوركين، اللي هي انك دير الاصدقاء دير المعارف في بزاف ديال لي دومين ديفيرون باش توصل لي زوبجيكتيف ديالك. كما تشوفوا هنايا عندنا اون بروميير صال. هاد لاصال هادي كانت لاصال ديال لي ريونيون. نيت البارح كانوا جاو عندنا 3 بيرسون اللي فريمون تري انتريسونت. الاول اركيتكت، الثاني فيديوغراف فوتوغراف، والثالث رسام تيدير دي زوفر دار ناضيين. هنايا عندنا هنايا عندنا لا دوزيام صال اللي هي لا صال ديال لا كرياتيفيتي. كما تشوفوا اللور ديالها مصاوب بالزرق، وفي البسيكولوجي الزرق تعطي افكار كثر، تيخليك انك ديفلوبي الافكار ديالك، تيكري دي زانتيراكسيون بين هذوك لي نيرون ديالك. ونيت ملي تنشوف هاد بحال هكا هاد المجمع بحال هكا جالس هكا تنتفكر شي ريونيون نيت ديال الرؤوس والادمغه المفكره. وهنايا كاين شي ليدر نيت شاد ستيلو وجالس يرسم لهم هنايا الدوائر بدي بورسونتاج بلا استراتيجي باش يوصلوا للبروجي ديالهم ويوصلوا لي زوبجيكتيف ديالهم. فريمون هادشي اللي تيوحيني هاد القاعه هادي، وان شاء الله راه نديروا فيها بزاف ديال لي ديكوراسيون اللي يزيدوا يعاونوكم انكم تانسبيراو. هنايا القاعه الثانيه، القاعه ديال المحاربه، القاعه ديال الواريورز، القاعه ديال المحاربين. في الاخر تشوفوا الاحمر تيخليك انك تكون بلو برودكتيف، تخدم اكثر. هاد القضيه راه معروفه بزاف. وبالنسبه لهنا راه فريمون ملي تنقول قاعه حربيه راه ندير لكم دي ديكوراسيون نيت اللي يخليكم تانسبيراو وتقاتلوا مع حياه باش توصلوا لي زوبجيكتيف ديالكم. وفريمون في هذه القضيه ديال لانكونفور راه ستريسينا بزاف، راه جرينا بزاف، راه مشينا القنيطره، الكازا جديده، مكناس، فاس، ما خلينا فين مشينا باش نجيبوا لكم احسن لي كاليتي من ناحيه ديال الماتيريال. باغ اكزومبل الطبلات، الكراسه، السبورات، لي ستيلو اكسيتيرا. ومن ناحيه ديال ليكسبيرتيز، من ناحيه ديال لي كونتاكت، تلاقينا بواحد الناس زوينين اللي يعاونونا ان نجريو السونتر باحسن طريقه ممكنه. ومن ناحيه ديال ليكسبيرتيز راه شفنا شنو المشاكل اللي يقدروا تلقاو لا في المدارس ديالكم، لا في لي سونتر ديالكم، لا في الشركات. حيت يلاه البارح كان عندنا واحد الجروب ديال الدراري من الخامس السادس، لا من الرابع للخامس. هذاك الجروب ديال الدراري في البيريود ديال كوفيد كانوا تيقراو ا ديستونس وما قراوش فرونسي مزيان، كان عندهم اشكال ما تيعرفوش لا كونجوغازون لي بازيك ديال الفرونسي ما عندهمش. دونك جبنا لهم واحد البروفيسور اللي بدا معاهم داكشي ا زيرو. وبحال هكا في هذا السونتر هذا بغينا نحلوا المشاكل اللي يلقاوها الجيل الصاعد والشباب اون جينيرال، حيت فريمون بغيناكم نحركوكم. حيت فريمون هنايا تنديروا داكشي في صالح الشباب كاع اللي في القدره ديالنا باش نعاونوكم توصلوا لي زوبجيكتيف ديالكم راه نديروه. دونك اجيو للسونتر خلاص باش تجيو ليه، راه كاين في مكناس، هذا هو المقر ديالنا. وما هي سوق مبروكه هنايا اون فاس معايا، هنايا فين تيحطكم الطوبيس ديال الفان. دونك من الاحسن الا كنتو بعاد انكم تشدوا الفان تيجيب ديريكتومون ب 3 دراهم ونص. هنايا تلقاو مون فلوري، هنايا القهوه مبروكه، وحنا نبقاو غاديين النيشان. بالنسبه للناس انا عارفكم تتقولوا دابا الياس تدير ما ماركتينغ ما حتى لعبه،
خارج في الشتاء وتتصور لينا الشتاء، بالعكس هذه احسن كات فيغور نقدر نطيح فيه، حيت فريمون بغيناكم تجيو عندنا في الشتاء، في البرد، في التبروري، في الصباح، في العشيه، مهم تقاتلوا مع الوقت، حيت فريمون راه هادشي اللي ينفعكم. بغيناكم في هذاك السونتر تخدموا خدمتكم، ديروا لي بروجي ديالكم، تقراو قرايتكم باش توصلوا ان شاء الله، وحنايا راه ندعموكم باي طريقه ممكنه باش توصلوا. كما تنقول لكم راه كلشي في صالح الشباب، راه فريمون راه تنساكريفي من الوقت النعاس ديالي، من وقت الراحه، من شحال من حاجه باش نعاون الشباب. حيت فريمون تنشوف بان راه عندنا واحد البوتونسيال كبير حنايا كاملين، وتنضيعوه في واحد التفاهات، في شي حاجه خاويه، او لا تنقصنا مثلا شي كونتاكت باغ اكزومبل، باغي دير بروجي تنقصك شي واحد اللي يدفعك من اللور شويه باش تبداو دير شي حاجه كبيره ان شاء الله، وتبدل الحياه ديال الملايين وديال الملاير. دونك هنايا غنحداو مع الطريق وغنقطعوا. هنا كاين واحد المطحنه تقليديه ديال الطحين. شتي في هاد الباطيمه الغوز، لو باتيمون غوز، كاين هاد الزليج الخضر الدور بحال هكا اكزاكتومون. خاصكم تشوفوا الحاله ديالي كي داير بالشتا. ولكن شوف هنايا مع الشباب كما قلت لكم، ها هي الدوره الاولى تلقاو هاد العماره هادي بهاد الكراج هذا، اش نمشيو ديريكتومون ما تفكر لا هكا هذا هو الصون خلاص، هما عقلوا عليه مزيان ان شاء الله. راه داكشي كامل الديكورا اكسيتيرا، راه فريمون باغي ندير لكم شي حاجه كبيره. هذا هو الباب ديال الصون، غندقوا. بونجور مدام بوسرا. ولكن كما قلت لكم اجيو لهنا باش ديروا لي كونتاكت زوينين، انا راه ديما نكون هنايا ومن غير لا كانش عندي قرايه. دونك اجيو بغيتو تناقشوا معايا على دي بروجي ديالكم، بغيتو دو ليكسبيرتيز، بغيتو اي حاجه، اجيو سونتر خلاص وان شاء الله غتكونوا من النوابغ اللي يفرحونا ولا يحمروا الى وجهنا، واللي فريمون نكونوا فخورين بهم انهم ينتموا للعائله ديالنا، وهاد العائله تكون من احسن العائلات. نشوفكم.